Minute Cuisto برعاية دجاج كويستو، منتوج عالي الجودة وزيد بنين، riche en protéines وفيسع يطيب. Poulet rôti، mariné، dindon، jambon، salami، les produits panés. واحسن الاسوام في رمضان ما تلقاهم كان عند كويستو. كويستو تودك كان بالمامو. Minute Cuisto، Minute Cuisto، اليوم باش نعملوا un rôti de dinde. هذا un des produits نتاع كويستو خارقين العاده. ال rôti de dinde تلقاه حاضر باش ملفوف ومربوط، اللي تقليه في شوية زيت بالبصل والسناريا وكلافس ومعدنوس وثوم، وتمرقوا وتخليه يطيب في الكوشه، يطيب فيسع على خاطر c'est un rôti de dinde، وال dinde تطيب فيسع. وتنجموا l'accompagnement تعملوا شوية purée de pommes de terre مع rôti de dinde. هذه هي نصيحة كويستو اليوم. Minute Cuisto برعاية دجاج كويستو، منتوج عالي الجودة وزيد بنين، riche en protéines وفيسع يطيب. Poulet rôti، mariné، dindon، jambon، salami، les produits panés. واحسن الاسوام في رمضان ما تلقاهم كان عند كويستو. كويستو تودك كان بالمامو.